عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 8/3/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه لو تفتكر على الدي اكس واي قلت لك ان السعر هيستخدم الجاب اللي موجوده هنا عشان ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا، ولكن كان الكونفirmation بتاعي ان السعر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا هو ان انا اشوف السعر بيحول الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب، يعني السعر ينزل يغلق ريتريسمنت، ينزل ياخد الخيعان اللي موجوده هنا. لو تفتكر في بدايه الاسبوع السابق قلت لك عايز السعر يصعد يعمل بامب للهاي اللي موجود هنا ويحافظ على الاغلاقات كلها اللي موجوده داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ومن بعديها نشوف السعر بيعمل دريفتنج للاسفل. طيب هل السعر عمل ده؟ لا، السعر صعد للاعلى، عمل بامب للهاي اللي موجود هنا، ومن بعدها السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. وانس ان السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، اذا افهم كويس ان الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي، والكلام ده انا قلته قبل كده. وانس ان السعر يغلق تحت الجاب، اذا الباي سايد ده هيكون تحت مرمى النظر بالنسبه لحركه السعر. زي ما انت شايف السعر صعد خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وحاليا السعر بيعمل كونسوليديشن داخل البريكر او الريكليمد بولش بريكر بالشكل اللي انت شايفه ده. حاليا بالنسبه لي البريكر اللي موجود هنا ملهوش اي لازمه بالنسبه لحركه السعر طالما السعر قدر ياخد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا بدون ما يعمل اي ريتريسمنت للبريكر اللي موجود هنا. وبالتالي في حاله ان السعر خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا وهينزل ياخد القاع اللي موجود هنا، اذا لازم السعر اشوفه بيحول الجاب اللي موجوده هنا. خليني اوريها لك. الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا لو السعر قدر ان هو يرجع ويغلق تحتيها، اذا فالجاب دي هتتحول من البولش كونديشن للبيرش كونديشن، ومنها لو السعر عمل لها ريتريسمنت فده بالنسبه لي هيكون فرصه قويه لان انا اشوف السعر ينزل يستهدف القاع اللي موجود هنا، ومن بعدها القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. ولكن لو شفت السعر بيحترم البولش فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، فافهم كويس ان القمه اللي موجوده هنا هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا لو هتسالني عن تفضيلي الشخصي، فبكل بساطه انا تفضيلي الشخصي ان انا اشوف الدي اكس واي يبدا يتحرك في حركه بيرش. طيب ليه؟ لان بكل بساطه السعر خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وبالتالي اللي يثبت البيرشنس او اللي يثبت السلبيه على الدي اكس واي هي ان انا اشوف السعر بيغلق تحت الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، وانس ان هو يعمل لها ريتريسمنت مره ثانيه، فدي بالنسبه لي هتكون فرصه قويه للبيع. طبعا لو انا كنت بفضل الاتجاه البرش للدي اكس واي، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، الاسترليني، كل العملات دي تحيزها مايل للاتجاه البوليش او الاتجاه الايجابي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي لو تفتكر الجاب اللي موجوده هنا قلت لك دي جاب مهمه جدا في الحركه. طول ما السعر محافظ على الاغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا، اذا افهم كويس ان السعر مايل ان هو يتحرك في الاتجاه البرش. لو السعر صعد للاعلى وقدر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، قلت لك وقتها الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، القمه اللي موجوده هنا هتكون درو ان ليكويديتي لحركه السعر. طيب في بدايه الاسبوع السعر عمل ايه؟ بكل بساطه خليني اعمل لك زوم. السعر كان اغلق هنا يوم الجمعه، افتتح هنا يوم الاثنين، السعر صعد للاعلى. لاحظ ان اثناء صعود السعر للاعلى السعر محافظ على الاغلاقات تحت الجاب. من بعدها شفنا يوم الثلاث السعر نزل بشكل شارب، خد القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا تفاعلا مع الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا، ومن بعدها السعر عمل ريتريسمنت للاعلى. ولكن لاحظ ان اثناء الريتريسمنت اللي حصل هنا السعر محافظ على الاغلاقات داخل الجاب، والسعر ما قدرش يتخطاها ويستعملها كانفرجن. وبالتالي زي ما انت شايف السعر يوم الخميس خد القمه اللي موجوده هنا واغلق بالشكل اللي انت شايفه ده. يوم الجمعه شفنا السعر عمل اكسبانشن، حول الشمعه اللي موجوده هنا لتشينج ان ستيت اوف ديليفري. ولكن الشيء المهم بالنسبه لي لو تفتكر الاوردر بلوك اللي موجود هنا، خليني اعمل له جريدنج بالشكل اللي انت شايفه ده، وخليني اعمل لك زوم. زي ما انت شايف الاوردر بلوك اللي موجود اللي انا عامل له جريدنج بالشكل اللي انت شايفه ده، قلت لك طول ما السعر محافظ على الاغلاقات فوق الليفل اللي موجود هنا هو ليفل ال 0.5 او ال 50%، فده دليل قوي جدا ان انا اشوف السعر بيتحرك بشكل اجريسيف للاعلى. ولكن شروط الحركه دي كانت اغلاق السعر فوق الجاب اللي موجوده هنا. ولكن لاحظ السعر عمل ايه هنا، كل الاغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا، وفي نفس التوقيت السعر اغلق بالشمعه اللي موجوده هنا وهي شمعه يوم الجمعه تحت الميد بوينت او تحت ليفل ال 50%. وبالتالي ده بكل بساطه اداني انديكيشن ان احنا حاليا هنتوجه
لاستهداف القاع اللي موجود هنا، ومن بعدها القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. طبعا انا في الماركت كونديشن اللي انت شايفه ده وهو عباره عن هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، انا مش بحاول افرض وجهه نظري على السوق، لان انا متفاهم كويس جدا ان كل البروبابيلتيز دلوقتي عباره عن 50%، وبالتالي على الهاير تايم فريم لو انت شايف السعر ماشي في الحركه اللي انت شايفها دي، لكن على السمولر تايم فريم هتلاقي السعر فيه فولاتيليتي اعلى وفي حركه اعلى. لذلك على الهاير تايم فريم انا مش حابب افرض وجهه نظري على السعر، ولكن كدرو اون ليكويديتي بشكل واضح بناء على المعلومات اللي موفرها لي الماركت من الاغلاق السلبي تحت الجاب اللي موجوده هنا، من اغلاق السعر تحت ال 50% للاوردر بلوك اللي موجود هنا، فده بكل بساطه يوجهني للسوينج لو او للقاع اللي موجود هنا، ومن بعدها القاع اللي موجود هنا. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على فريم الاربع ساعات، لو تفتكر الجاب اللي موجوده هنا قلت لك الجاب دي مهمه جدا لحركه السعر. وانس ان السعر يغلق فوقيها السعر بكل بساطه هينزل يعمل لها ريتريسمنت والسعر يتحرك بشكل اجريسيف للاعلى. ولكن في نفس التوقيت انا كنت محدد الجاب اللي موجوده هنا، ولكن الجاب اللي موجوده هنا بالنسبه لي مش مهمه من حيث ان انا اخد منها تريد، ولكن هي ستيل فاليد لان السعر يتعامل معاها بالشكل اللي انت شايفه ده. هل انا ممكن اخد تريد من الجاب اللي موجوده هنا للباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا؟ اكيد لا. ليه؟ لان الجاب اللي موجوده هنا ريلاتيف للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، فهي موجوده في مكان بريميوم، وبالتالي فوق الجاب اللي موجوده هنا انا ما بفكرش اشتري، ولكن فوق الجاب اللي موجوده هنا انا بعمل مانج للتريد في حاله ان انا كنت واخد تريد من عند الجاب اللي موجوده هنا. ولكن زي ما انت شايف السعر وصل للجاب اللي موجوده هنا، خليني اعمل لك زوم، كون لي سوينج هاي، ومن بعدها السعر صعد لكود القمه اللي موجوده هنا، وزي ما احنا شفنا السعر اتفاعل مع الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ومن بعدها السعر نزل بشكل اجريسيف. ليه السعر نزل بالشكل اللي انت شايفه ده؟ بكل بساطه الاسبوع السابق كان بدايه الافتتاح الشهري للشمعه الشهريه، وفي حاله ان السعر كان هيتحرك في شكل بوليش او في شكل ايجابي السعر لازم يعمل ريتريسمنت. الريتريسمنت اللي كان هيحصل ده كان هيكون باستهداف سيوله. لذلك في الحركه الصاعده اللي موجوده هنا في اول سوينج لو السعر كان مكونه بكل بساطه كان عندي السوينج لو اللي موجود هنا وعندي القاع الاسبوعي اللي موجود هنا. لذلك القاع اللي موجود هنا كان فيري انترستنج لحركه السعر، لان السعر ينزل ويلكود القاع اللي موجود هنا. ليه؟ لان اي حد داخل صفقات لونج بالشكل اللي انت شايفه ده اثناء حركه السعر الصاعده دي للاعلى دايركت الستوب لوس بتاعه هيكون يا اما تحت القاع اللي موجود هنا يا اما تحت القاع اللي موجود هنا. لذلك بكل بساطه السعر نزل لكود القاع اللي موجود هنا، وهو كان قاع يومي وكان قاع اسبوعي. طيب هل في معلومات تانية موفرها للسعر؟ ايوه، بكل بساطه السعر هنا عامل اس ام تي ما بين الفضه وما بين الذهب. خليني اعمل لك زوم بالشكل اللي انت شايفه ده. لو تاخد بالك الديفرنس او الاختلاف ما بين القاع اللي موجود هنا واللي كان مسجل يوم الثلاث للقاع اللي موجود هنا يوم الخميس، هو نفس القاع اللي موجود هنا يوم الثلاث ريلاتيف للقاع اللي موجود هنا يوم الخميس. زي ما انت شايف الذهب كانت حركته ضعيفه لدرجه ان هو ما قدرش ينزل وياخد القاع اللي موجود هنا، على عكس الفضه السعر نزل وقدر ياخد القاع اللي موجود هنا. طبعا زي ما انت شايف الحركه كانت نشيطه وكانت سريعه على الذهب. لذلك الاسبوع الجاي ان انا اشوف السعر بيفتح في شمعه اسبوع جديده يعمل ريتريسمنت للجاب اللي موجوده هنا، ولكن الريتريسمنت ده انا ما اقدرش استخدمه كموديل اوف انتري، ولكن بكل بساطه انا لازم اشوف السعر يتعامل مع الجاب اللي موجوده هنا. وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا ويسحب الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، لو شفت السعر قدر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا ويعمل ريتريسمنت، اذا الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، الباي سايد اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، وال 5600 هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وخلي بالك ان الحركه اللي كانت حاصله هنا بالشكل الاجريسيف بالشكل اللي انت شايفه ده، خليني اوريك، هي نفس الحركه اللي انت هتشوفها والسعر بيتحرك للاعلى. يعني بكل بساطه السعر هيعمل معادله للرنج الهابط بالشكل اللي انت شايفه ده، نفس السيناريو لنفس الحركه، هو ده الشيء اللي انا متوقع ان انا اشوفه، واشوف السعر يصعد بشكل فيه ديسبيسمنت، شكل فيه زخم، يعمل معادله لكل الانفشنسيز اللي موجوده هنا كل الجابات اللي موجوده هنا هيتم معادلتها بشكل صاعد وبشكل اجريسيف للاعلى مجرد اغلاق السعر فقط فوق الجاب اللي موجوده هنا. وبكده ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.